الله بالخير. الله بالخير والعافية. طبعا اليوم أنا جدا فرحان، وإحنا جدا يشرفنا أنه ملتقين بيك وببيتك. فإحنا اليوم جايين عليك بشغلة وأتمنى ما تردنا. تفضل. خل أقول لك السالفة. أنا طبعا قاعد وجالي هالجميل هذا أخوي. هذا جميل؟ إي جميل، وش دعوة أنت مهند؟ إي جميل. تفضل. هذا أخوي هذا، الله يحفظه. أخوي. تفضل. فقال كتلتني الوحدة، أريد أتزوج. قلت له إيه يا أبرك الساعات، من هو أكو وحدة ببالك؟ قال إيه، بيت جيراننا. قال أبو فرزدق اللي حضرتك هو. هو أنا. إيه، قال أريد بنته بلقيس. فإحنا جايين نجمع راسين بالحلال ونريد نزوج بنتك المزيون الخليج هذا. بس أنا أدري متزوج. إيه صح متزوج، توفت مرته الله يرحمها. شلون توفت؟ نطحها حمار وماتت. إيه لأن هي كانت عندها هواية ركوب الخيل تحبها، هي هوايتين عندها، ركوب الخيل وتلعب قمار. إيه عاد من نطحها الحمار كان بوقتها حرب يعني صارت عندنا بمنطقتنا، تتذكر ذيك السنة؟ أتذكر بيها. إيه فمرت هذا ايش تطلع؟ أكيد فارسة يعني، عندها فروسية. يعني أخوي أنا فارس. إيه شارك بعدة حروب. فمرته تطلع علي أكيد، فطلعت تحارب، فنطحها الحمار وكتلوها، تولوها. فأخوي كان ببنغلاديش، كان عنده صفقة مال بسامير. صفقة مال بسامير. إي ما صارت هي، فجاب جير وإجا مثل، يعني سوى هذا المثل، طبق المثل مال جير وبسامير. ما حصل بسامير، جاب جير وإجا طب للبيت، ماكو حد، طلع برا شاف الحرب مخلصة والدنيا محترقة، ماكو، باقي بس روس. دور على راس مرته لقاه، حفر حفرة وطمه، خلى بسمار على القبر. فيريد يتزوج بنتك. انت شو تقول؟ انا ما اعطي الواحد شيعي. شنو؟ بنت ما اعطي الواحد شيعي. اي واذا شيعة احنا اخوة، انت سني وانا شيعي، شكو يا اخوة احنا؟ حبيبي شيعي ما اعطي انا. خلاص شيعي وشيعي وشيعي، انتوا الى متى تبقون بهاي العقلية؟ يعني ما تبطلون، البلد راح وانتم بعدكم تفكرون سنة وشيعة وصابئة ويهود، كافي. شوف العالم وين وصلت واحنا بعدنا نفكر والله هذا سني هذا شيعي. يوم اجى مرض كورونا ما قال هذا شيعي خل اختاره، هذا سني خل اختاره، بعدكم تبقون انتم بهاي العقلية ما تبدلوها. وانت الثاني امشي، انا عندي واحد صاحبي سني عنده بنيه قصيره مدلقمه، ما اخذها لك، مالك شغل، عوف هذا كان قون يتفحم، امشي يلا قوم قوم.